الله لا إله الله لا إله إلا هو إلا هو الحي القيوم الحي القيوم لا تأخذه لا تأخذه سنة سنة ولا نوم ولا نوم له ما في السماوات له ما في السماوات وما في الأرض وما في الأرض من ذا الذي ماذا الذي يشفع عنده عنده إلا بإذنه إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.